السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع لابليكاسيون 3. في لا فيديو اللي فات درت معكم لا كوريكسيون تاع لابليكاسيون 2، وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم نحاولوا نكونسترويو لا كورب دو لا فونكسيون الين. هذه هي البارتي بتيت اف. نرجعوا دابا لابليكاسيون 3. في لابليكاسيون 3 قالوا لنا ريزودر دون اير كاري لي سيستيم سويفون، ونحاول نبداو بالسيستيم الاولانيه. نحاول نسمي لا ريبونس 1. دونك ريزولفون دون اير كاري. علاش اير كاري؟ لان عندي تمايا جوج تاع لي فاريابل اكس و ايغريك. دون اير كاري لو سيستيم السيستيم عندنا سميتها اس 1، السيستيم الاولانيه. شنو فيها؟ فيها الين تاع اكس الين تاع اكس موا الين تاع ايكغيك تيكال على 2. شنو اخر عطاونا في ليكواسيون الثانيه؟ جوج الين تاع اكس موان 3 الين دو ايكغيك ايكال شحال؟ ايكال 5. دونك اول حاجه خصنا نحددوها هي بعدا فوقاش هاد لي سيستم، فوقاش هاد لي زيكواسيون بجوج فوقاش عندهم معنى اخر. بحال خصنا نحددو الدومين دو ديفينيسيون تاع السيستيم هذا. دونك الدومين دو ديفينيسيون راه باين على عندي هنا اكس وعندي هنا اكس وعندي هنا ايكغيك وعندي هنا ايكغيك. دونك هادوك اكس و ايكغيك بويسكو هنا تما ابليكينا عليهم لا فونكسيون الين، دوك خصهم يكونوا ستريكتومون بوزيتيف. دونك اش غندير؟ سوا غنجمعوهم بجوج. دونك غندير سوا لو كوبل اكس ايكغيك ابارتيان، خص اكس ايكغيك بجوجهم يكونوا دي ريال ستريكتومون بوزيتيف، ولكن هنا حيت عندي كوبل خصني هادشي كامل ندير ليه اوكار. اون نمشيو ندخلو دابا في السيستيم نيشان. دونك اون شنو؟ الين دو اكس الين دو اكس موا الين دو ايكغيك ايكال 2، و ليكواسيون الاخرانيه هي جوج. ما درت والو غير كنكتب السيستيم اللي عندي، مازال ما درت حتى حاجه. ايكال 5. دونك هادشي كامل سي سولمون سي. دونك هنايا اش غندير؟ غادي نحاول هنا نطير الين دو اكس ولا او نحاول نطير الين دو اكس ولا الين دو ايكغيك. شنو غندير هنا؟ دونك كاينين اللي بغا يطير هنا الالين تاع ايكغيك. اش غادي ندير؟ خصني نرجع لي كويفيسيون تاع الالين تاع ايكغيك متقابلين باش ملي ندير لاصوم من اخر. ما بغيتش ندير الطريقه تاع التعويض، بغيت نمشي ندير اش غندير؟ نرجع لي كويفيسيون متقابلين ونهز واحد نحتفظ بوحده، والثاني اش غندير؟ ندير لاصوم باش يطير لي واحد الفاريابل الين دو اكس ولا الين دو ايكغيك. دونك واش غندير هنا؟ غنمشي لهادي وغادي نضربوها في موانزه. مزيان، غنمشي هادي وغنضربو او ديما ماشي في موانزه، غادي نضربو في موان 2 باش تخرج لي هنا موان 2 وهنا 2 باش ملي ندير لاصوم تعطينا 0. دونك غنمشي لهاد ليكواسيون كامله غادي نضربها في موان 2. دونك ملي غنضربوها في موان 2 شحال تعطينا؟ عطينا موان 2 الين دو اكس. ما تنساش راه ضربنا في موان 2. دونك غتولي هنا بلس 2 الين تاع ايكغيك ايكالا، ما تنساوش راه ضربنا في موان 2 عطينا موان 4. علاش؟ لان 2 في موان 2 عطينا موان 4. وهنا غنحتفظوا بهادي عطينا الين دو اكس موان 3 الين دو ايكغيك عطينا 5. يلا حاولوا تتبعوا معايا شنو غندير. غادي نرجع نحتفظ بهادي ولا بهادي ولا احتفظ باي وحده عجبتك هنا. شنو غندير انا؟ غادي نمشي نحتفظ بهادي. غندير هنا الين دو اكس موا الين دو ايكغيك عطينا شحال عطينا هنا؟ كاينه هي 2، عطاوها لنا هي 2. دونك احتفظت بهادي. علاش ما احتفظتش بهادي؟ لان فيها انا تقدر دوز من هادي لا ديفيزي على موان 2.
شنو غندير دابا انا؟ غنمشي لهادو وغندير ليهم لاصون، غندير هادي بلس هاد لي زيكواسيون بجوج غندير ليهم لاصون. يلا تابعوا معايا. موان 2 إلين دو إكس بلس 2 إلين دو إكس، هادو ملي غندير لهم لاصون غتعطينا زيرو. علاش؟ لأنهم راهم متقابلين. مزيان، اشنو درنا؟ قلنا لاصون 2 إلين دو إيكغيك بلس موان 3 إلين دو إيكغيك، راه هي 2 موان 3 اللي هي موان إلين دو إيكغيك. ما تنساوش راه درنا لاصوم، دونك غندير هادي بلس هادي بلس هادي بلس هادي عطاتنا زيرو، هادي بلس هادي عطاتنا موان إلين دو إيكغيك، وهنا موان 4 بلس 5 عطاتنا 1. دونك اشنو لقيت دابا انا؟ لقيت إلين دو إيكغيك، ومن بعد غنمشي نعوضها وغنلقى إلين دو إكس. دونك اش غندير انا؟ نحاول نلقى هنا إلين دو إكس شحال كتساوي. دونك إلين دو إكس شحال كتساوي؟ كتساوي هي 2 وهاد الموا غتمشي لرجع تولي بلس، غتولي بلس إلين دو إيكغيك. من هادشي يكون واضح ومفهوم. هنايا إلين دو إيكغيك شحال كتساوي؟ كتساوي موان زا. دونك شحال كتساوي دابا إلين دو إكس؟ هي 2 بلس اشنو هي إلين دو إيكغيك؟ راه هي موان زا، و إلين دو إيكغيك هي موان زا. دونك سي سولمون سي. دونك إلين دو إكس شحال كتساوي؟ 2 موان زا راه هي 1، و إلين دو إيكغيك هي موان زا. عافاك ماشي توقف هنا وتقول صافي، ماشي توقف هنا تقول صافي راه دونك راه سميتو السوليسيون هو الكوبل موان زا. لا، هنا راك لقيتي إلين دو إكس ولقيتي إلين دو إيكغيك، راه هنايا لي فاريابل اللي كاينين هنا راه هما إكس و إيكغيك، خصك تلقى إكس و إيكغيك. دونك شي حاجه ندير ليها الإلين وتعطينا 1 هي او. مزيان، وهنا عطاتنا شي حاجه ندير ليها هنا او على بيسونس 1، هنا شي حاجه ندير ليها الإلين وتعطينا موان زا، هي إلين تاع او على بيسونس موان زا. اشنو درت هنايا؟ مشيت لهاد الرومارك هادي وطبقت هادي شنو كتساوي شي عدد حقيقي، راه صحيح حتى بالنسبه نقدروا نديروا البرولونجمون بالنسبه لي غيال. اي عدد حقيقي شنو كيساوي إلين تاع او على بيسونس داك العدد. هنا بالنسبه اس واحد وهنا اس ناقص واحد. مزيان، دونك سي سولمون سي. دونك عندي إلين دو إكس إيكالا إلين دو او. اش كيعني هادشي؟ كيعني بأن إكس إيكالا او، وهنا كيعطيني بأن إيكغيك يساوي او موان زا. هاد او موان زا تقدر تكتبها هي 1 سور او. دونك شنو هو لونسومبل دو سوليسيون؟ غندير هنا دونك لونسومبل دو سوليسيون تاع لو سيستيم 1 دون ار كاري. شحال لقينا من حل؟ لقينا حل واحد. هادو راه ماشي جوج حلول، لا راه حل واحد. من اخر لقينا بوان، الا بغينا ندويو على ار كار لقينا بوان، ولا الا بغينا ندويو على لو بلون لقينا واحد البوان. ها هو لابسيس هو او، وشنو هو لوردوني؟ هو واحد على او اللي هي او موان زا. دونك هذا هو الحل، هذا راه حل واحد كوبل او 1 سور او. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دابا غنمشيو للسيستيم الثانيه. اسمحوا لي عافاكم. دونك في السيستيم الثاني شنو غنديرو؟ نديرو الحل تاع هاد السيستيم هادي. دونك اول حاجه اون S2 سيستيم 2 نديفينيه بحال هكا x بلس y إيكال 4، وعطاونا هنايا إلين دو x بلس إلين دو y إيكال إلين دو 3. دونك أول حاجة خصنا نورمالمون نحددو الدومين دو ديفينيسيون تاع السيستيم هادي. دونك غندير هنا سوا الكوبل اكس ايكغيك، الا رديتو مع البال اكس و ايكغيك راه ابليكينا عليهم الإلين، دونك خصهم يكونوا ستريكتومون بوزيتيف. نقدر ندير ار ايطوال بلس، ولا نقدر ندير هاد لانترفال هذا من زيرو خارجه حتى بلس لانفين. و بويسكو عندي هنا جوج تاع لي فاريابل خصني ندير هنا اوكار. دابا هادشي راه عنده معنى. دابا غنمشي نشوف فوقاش صحيح. دونك اون x بلس y ما غندير والو، غير اون، غير غنعاود نكتب هاد
plus ln du y égale à ln تاع 3 سي سولمون سي. هنا غنكتب اكس بلس y ما عندي ما ندير ليها نخليها كيما هكا، ولكن ردوا معايا البال هنا ln دو اكس بلس ln دو y هادي راه هي ln تاع اكس y. شنو طبقت هاد لا بروبريتي هادي، طبقت هاد لا بروبريتي فوندامونتال ln تاع اكس بلس y راه هي ln تاع اكس فوا y. شحال كتساوي؟ كتساوي ln تاع 3. مزيان. دونك سي سولمون سي x بلس y ايكال 4. مازال ما عندي ما ندير لهاديك. هنا عندي ln كتساوي ln، عندي ln كتساوي ln. فين هو هادشي؟ مزيان. دونك غنمشي نابليكي لا بروبوزيسيون دو ln تاع بسي ايكال ln تاع في سي سولمون سي بسي ايكال في. من اخر في هذه الحاله عندي ln كتساوي ln. شنو كنديرو؟ شنو درنا من هنا لهنا؟ في لابخو حيدنا ln وخلينا ايكال. دوك اش كيعني هادشي؟ غتحيد ln هنا غتعطيك اكس y ايكال 3. دونك سي سولمون سي شنو غندير هنايا؟ غنحتفظ بديك الاولى ايكال 4 وغنمشي لهنايا وغادي نجبد y. دونك شحال كتساوي y؟ الا بغيت y شحال كتساوي؟ هي 3 وهاد اكس عندي البرودوي ما غتمشي تولي سور اكس. علاش بعدا عندي الحق نديفيزي على اكس؟ لان اكس راه ديفيرون دو زيرو، راه خارجه الزيرو هنا. مزيان. سي سولمون سي. شنو غندير دابا؟ غنمشي ل y وغنعوضها بداكشي اللي كتساوي. دونك غتعطيني اكس بلس شحال كتساوي y هي 3 سور اكس. هادشي كامل يتيكال 4. وهنايا نحتفظ بهاد y يتيكال 3 سور اكس. دونك اش غندير هنا؟ غنمشي نجبد اكس من هادي، وملي غنجبد اكس غنعوضها هنا وغنلقى y. دابا السؤال هو كيفاش غنلقاو اكس هنا. دونك سي سولمون سي. يلا حاولوا تتبعوا فيكم. اش غندير هنا؟ غنمشي لهادي كامله وغنضربها في اكس. غنمشي لهادي كامله وغنضربوها في اكس. غنضرب هنا في اكس من اخر، ولا دير واحد الطريقه اخرى، وحد المقام هنايا، ومن بعد هادي اكس اللي غتخرج لك في المقام ديها لهنا. اش غندير هنا؟ غنمشي نضرب كلشي في اكس. علاش؟ باش نحيد ديك الكسر. دونك ملي غنضرب هنا في اكس عطاتنا اكس وكاري، ملي غنضرب هنا في اكس غادي تختزل تعطينا بلس 3، ولكن ما تنساش راك ضربتي في اكس عطاتنا هنا 4 اكس. هنا ما قلت لكم ضرب كلشي في اكس. علاش ضربت كلشي في اكس؟ باش نحيد داك اكس اللي كاينه في المقام. دونك تعطيك هنا اكس فوا اكس هي اكس كاري، وما تنساش راه خصك تنشر. غتعطيك 3 سو اكس فوا اكس غتختزلو هنا غتبقى لك الاكس فاش ضربتي. داكشي علاش عطينا 4 اكس. مزيان. سي سولمون سي. نكمل هنا ماشي بقى لي ليسباس. غنرجع هاد 4 اكس لهنا. عطينا اكس كاري موان 4 اكس بلس 3 ايكال 0. هنا عطاتنا y يتيكال 3 سور اكس. هادي اللي كاينه هنا راها ايكواسيون دو دوغري 2. مزيان. ايكواسيون دو دوغري 2. بانوا لك الحلول هي هذيك. سير عمل. ما بانوش لك اش غدير؟ غتمشي دير دلتا. انا هنا ما غاديش نمشي ندير دلتا. علاش؟ لان بان ليا واحد الحل تما. نحتفظ بهادي y يتيكال 3 سور اكس. شنو هو الحل اللي بان ليا؟ هو واحد او كاري هي واحد بلس 3 هي 3، وهنا ما تنساش غتعطيك موان 4. دونك 4 موان 4 هي 0. دونك واحد راه راسين تاع هاد البولينوم، راسين ياك. دونك غندير الفاريابل اللي عندي اللي هو اكس موا الراسي اللي لقيت. شنو هو الراسي اللي لقيت؟ هو 1. غنسد الاقواس. يلا شي حاجه غندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس وتعطينا اكس كاري. هادشي اللي كندير بحال كندير لا ديفيزيون كي درنا هي اكس. شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس وتعطينا اكس كاري هي اكس. ما كنشوفش المونوم دو دوغري 1، كنشوف غير المونوم دو دوغري اللي هو عطانا اكس. يلا شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع موان زا وتعطينا بلس 3 هي موان 3، وما تنساوش هادشي راه يتيكال 0. دونك هنا عندي البرودوي يتيكال 0. اش كاين هادشي؟ بان اكس موان زان يكال 0 و اكس موان 3 يكال 0. وهنا ما نساوش راه y يتيكال 3 sur x. Donc si et seulement si عطاتينا x égale à 1 ou x égale à 3 وهنا y égale à
3 sur x. سي اي سولمون سي. ردوا معايا البال هنا، اشنو كتعني هاد اللامه هاد؟ شنو هي المعنى تاع هاد اللامه هادي؟ هاد المعنى هاد اللامه هادي راه كنقصدوا بها اي. دوكا شنو عندي هنايا؟ عندي هادي سميها بي، عندي او، هادي سميها كو سد القوس، وهذا شنو سميت هادي؟ ديك اللامه اللي معناتها هي اي، وعندي هنا هادي سميها ار. مزيان. دابا هادي كامله اشنو كتكافئ؟ هادي كامله غنستعملوا لوا د مورغان الا عقلتوا عليه. هادشي اللي غنقول لكم سميتو لوا دو مورغان. هنا بحال غنشر، دونك غندير بي اي كيو، بي اي كيو بحال كنشر، غندير بي اي كيو وغنرجع بحال عندي هنا زائد وهنا عندي فوا، دونك غندير بي فوا ار زائد كيو فوا ار بحال كنشر. دونك عطيتيني او اشنو كيو اي ار. مزيان. يلا اش غندير؟ غندير هنا اشنو عندي هنا في الاول؟ عندي اي، اي هي اللامه. اشنو هي بي؟ هي اكس ايكال 1. ها هي هنا كيو. اشنو هي كيو؟ لا انا ماشي كيو عافاكم، هنا ار بي اي ار. هنا كاينه ار، سمحوا لي عافاكم. اشنو هي ار في هذه الحاله؟ هي ايكغيك ايكال 3 سور اكس. شنو عندي هنا؟ او، ها هي او. شنو عندي هنا؟ عندي اي هي لما قلنا لكم كيو. شنو هي كيو؟ هي هاد بي كيو، وهذه كامله هي ار بي كيو ار. عندي هنا بي او كيو اي ار. من اخر هذه دابري لوا مورغان هي هاد. دونك فين وصلت لاو، درت هذيك الاي هي ترجمتها لما غندير كيو. شنو هي كيو؟ هي اكس ايكال 3، وهنا كيو. شنو هي كيو هنايا؟ شنو هي ار ودي؟ هي ايكغيك ايكال 3 سور اكس. دونك نكمل الحساب. دونك اكس ايكال 1 وغنعوض دابا هاد اكس ب 1. اكس غنعوضها بعد، دونك 3 سور 1 راه هي 3، و غندير هنا اكس ايكال 3 وهنا غنعوض اكس ب 3. 3 سور 3 هي 1. غير عافاكم فيريفي واش هاد لي زيكس اللي لقيتي هنا اكس و ايكغيك اللي لقيتي واش كاينين في هاد لانترفال هذا، واش كاينين في الدومين دو ديفينيسيون. فيريفي عافاك واش كاينين في الدومين دو ديفينيسيون، حيت الا ما كاينينش، الا لقيتي في المثال اكس ولا ايكغيك واحد فيهم ما كاينش، اضرب على داك الحل راه ما يمكنش. نتمنى هادشي اللي قلت تكونوا فهمتوه. دونك اش غنكتب دونك ولا شي حاجه بحال هكا لونسومبل سوليسيون تاع السيستيم الثانيه دون ار كاري. حنا خدامين في ار كاري. شنو كتساوي؟ شحال عندي من كوبل هنا؟ عندي جوج. دونك غندير الكوبل الاولاني 1 3 اكس ايكغيك ديما سبق عفاك. الحل الثاني هو 3 1. دونك عندي لونسومبل سوليسيون فيها جوج تاع لي كوبل، جوج تاع الحلول. هنا راه ماشي عندي 4 تاع الحلول، لا راه عندي جوج تاع الحلول. الحل الاولاني الحل الثاني. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. دابا غنحاول نمشي للسيستيم 3. قلنا شنو؟ إلين دو إكس موا إلين دو إيكغيك. هادشي كامل تيكالا شحال؟ تيكالا موان زان. وعندي هنا إلين أو كاري دو إكس بلوس إلين أو كاري تاع إيكغيك تيكالا شحال؟ تيكالا 5. مزيان. كيفاش غنديرو دابا باش نلقاو إكس و إيكغيك، ولا كيفاش غنلقى بعدا إلين دو إكس و إلين دو إيكغيك؟ دوك شوفوا معايا لهادي. الا مشينا لهادي ودرنا ليها الا رفعنا هنا او كاري، درت الاقواس ورفعت هنا او كاري وهنا او كاري، غادي نلقى هادي. اول حاجه غندير هنايا اون إلين دو إكس موا إلين دو إيكغيك تيكالا موان زان. الور نقدر نمشي بلي زامبليكاسيون. هنا ما بقاش لي سباس، داكشي علاش كتبتها بالفرنسي الور. دونك غنرفع هنا او كاري وهنا او كاري،
مزيان. عطاتنا إلين دو إكس موا إلين دو إيكغيك لو تو أو كاري. غندير هنا أو كاري وهنا أو كاري، موان زا أو كاري راه هي واحد، ناقص واحد أس اثنان هي واحد. ألوغ لا قبل بعدا أول حاجة غنديرها هو غندير سوا خص يكون إكس و إيكغيك بجوجهم ستريكتومون بوزيتيف. دي أول حاجة. إلا ما درت هادشي راه ما عنديش الحق ندوي على إلين دو إكس و إلين دو إيكغيك. من آخر الدومين دو ديفينيسيون هادي إيدونتيتي روماركابل أ موان بي لو تو أو كاري. دونك شحال كتساوي؟ كتساوي أ أو كاري بلس بي أو كاري موان دو أ بي. دونك عطاتنا إلين دو إكس كاري ها هي بلس إلين دو إيكغيك لو تو أو كاري موان ما درتوها غير عندكم تلفو تقولوا راه هي أ كاري موان، راه يقدر تسبق ديك بي كاري تسبقها هي الأولى. دونك هي إلين دو إكس أو كاري بلس إلين دو إيكغيك أو كاري موان دو أ بي. ها هي أ هي بي إتيكال هادشي كامل أ. مزيان. ألوغ تبعو معايا شحال كتساوي هادي. هادا راه عندنا في لي دوني شحال كتساوي. هادا راه كتساوي 5. دوك عطاتنا 5 موان دو إلين دو إكس إلين دو إيكغيك هادشي كامل إتيكال أ. ألوغ شنو غندير دابا؟ نحاول نجبد إلين دو إكس فوا إلين دو إيكغيك. دوك اش غندير؟ غندير 5 ها هي 5 وغنجيب هاد الموانزه لهنا ها هي كتساوي شحال، وهاد الموان دو غنمشي ليها غتولي بلوس دو. ها هي 2 إلين دو إكس إلين دو إيكغيك. ألوغ شحال عطاتنا هنا؟ 4. مزيان عطاتنا 4 تيكال 2 إلين دو إكس إلين دو إيكغيك. دونك اش غندير هنا؟ غنمشي هنا نديفيزي سور 2 وهنا حيت بغيت نطير ديك 2 ديفيزي هنا سور 2 وديفيزي هنا سور 2. 4 سور 2 غتعطينا 2 ولا جيب هاد 2 هنا غتعطيك 4 سور 2 اللي هي 2 إلين دو إكس. مزيان. يلا شوفوا معايا دابا شنو غندير. الوغ من هادشي كامل الوغ غندوز دابا غنكتب. مبغيتش نكتب هاد الوغ انا غنكتب لي زيكفالونس ما يبقاش لي داكشي علاش كتبت هاد نورمالمون هاد الوغ خصني نكتب انا ونكتب قدامها. غنمشي نكتب هادي إلين دو إكس موا إلين دو إيكغيك إتيكال شحال؟ موانزة. وهنا إلين أو كاري دو إكس بلس إلين أو كاري دو إيكغيك إيكال شحال؟ إيكال 5. سي إي سولمون سي. غادي نحتفظ بهادي ها هي إلين دو إكس موا إلين دو إيكغيك إتيكال موانزة. وهاد الجوجات هادو جمعتهم درت شي تخربيقات هنا لقيت في الاخر هادي. دونك غنمشي نكتب هادي ما غاديش نكتب هاد الجوجات هادو. هاد الجوجات عطاوني هادي غنمشي نكتبها إلين دو إكس فوا إلين دو إيكغيك إتيكال شحال؟ إتيكال 2. هادشي هاد البرودوي دا إتيكال 2. مزيان. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دوك تبعوا معايا شنو غندير. غادي نمشيو موضع ونبوز هنايا ولا بوزون ونبوز. غادي نوضع إكس كبيرة هي إلين تاع بتيت إكس وغنوضع إيكغيك كبيرة هي إلين تاع إيكغيك صغيرة غير باش ما نتلفش في الحساب وصافي. دونك غندير هنا سي سولمون سي. فوالا فيما دوك غتعطينا هنا إكس كبيرة موا إيكغيك كبيرة إيكالا موان 1 وغنلقى هنا البرودوي إكس فوا إيكغيك إيكالا موان 2. هاد السيستيم راه بحال مريضة واحد شوية طويلة ومريضة ما تعرفش شي كاع. حنا غير غير ما ديرش الاخطاء وفي الاخر غتوصل النتيجه. دوك اش غندير هنا الا رديت البال راه رجعنا بحال رجعنا لداكشي اللي درنا في السيستيم 2. دوك اش غندير هنا غنحاول نجبد هنا ايكغيك شحال كتساوي. دوك نحتفظ باكس كبيره مو ايكغيك. عندك شي تمشي دير اكس صغيره لا ايكغيك كبيره حيت الهدف تاعنا في الاخر خصنا نلقاو اكس صغيره ماشي اكس وايكغيك كبيره موانزه. هنا غادي نمشي نجبد ايكغيك كبيره باش نعوضها باش تخرج لي عاوتاني ايكواسيون دو دوغري 2. دونك ايكغيك هنا شحال كتساوي؟ غتكون كتساوي موان 2 سور اكس
دوك عطاتنا اكس كبيره موا عوض دابا هاد ايكغيك كبيره بداك الشيء اللي كتساوي. غنعوض ايكغيك كبيره بهاد الشيء، ولكن الموا مع هاد الموا عطاتنا بلوس، عطاتنا 2 سور اكس كبيره ايتيكالا موان 1. وهنا غتعطينا ايكغيك كتساوي موان 2 2 سور اكس كبيره. نعاود هنا عوض ايكغيك بدا الشيء اللي كتساوي. هنا اصلا ايكغيك فيها الموا، هو اصلا هاد الايكغيك هادي فيها هاد الموا هادي، ومع هاد الموا غتعطينا البلوس. مزيان نخلي هادشي قدامي بحال هكا. ناخذ ورقه جديده. شنو غندير عاوتاني هنا؟ غنحيد ديك اكس من المقام. دونك غنمشي نضرب كلشي في اكس. اكس فوا اكس عطاتنا اكس كاري، اكس كبيره صافي. ما تنساش راه ضربنا فوا اكس، دونك غتختزل تبقى لنا بلس 2. وما تنساش راه ضربنا في اكس، دونك غتعطينا موان 1 فوا اكس هي موان اكس. وهنا نحتفظ ب y. دونك سي اي سولمون سي. شنو غندير هنا؟ غنرجع هنا هاد الاكس هنا. دونك غتعطينا اكس كاري، هاد الموا غتمشي غتولي بلس 2 ايكالا هي شي حاجه ماشي هي هاديك. درت واحد الخطا عافاكم. هنا منين جاتني هاد الموا هادي؟ هاد الموا ما عرفتها منين جاتني. هاد الموا راه ما كايناش مزيان. دونك ما كايناش هاد الموا، دونك ما كايناش هاد الموا. وإلا ما كايناش هاد الموا دونك هاد الموا غادي تبقى. دونك ما كايناش هاد البلوس مزيان. دونك شحال بقى هنا؟ دونك غتعطينا هنا موان 2، ها هي موان 2، وغتعطينا هنا 0. وإلا ما كاين دونك هاد الموا راه ما كايناش. دونك عطينا عافاكم y كتساوي 2 سور اكس. هاد الموا راه ما كايناش، دونك داكشي اللي دورت عليه حيدوه. نكمل سي سولمون سي. دونك عطاتنا اكس او كاري، نعاود نكتب هادشي باش يبان مزيان، بلس اكس موان 2 ايكالا 0. وعطاتنا y ايكالا 2 سور اكس. دونك هادي قلنا ايكواسيون دو دوغري 2، ايكواسيون دو دوغري 2. دونك ما بانت لك حتى طريقه اش غدير، غادي تمشي دير ديسكريمينو. انا بان لي واحد الحل هو واحد، حيت واحد بلس واحد موان 2 عطاتنا 0. دونك غندير اكس كبيره موان الراسي اللي لقيت، الراسي اللي لقيت هو واحد. يلا شي حاجه ندير لها الملتيبليكاسيون مع اكس وتعطينا اكس كاري هي اكس. شي حاجه ندير لها الملتيبليكاسيون مع موان 1 وتعطينا موان 2 هي بلس 2 ايكالا 0. كتعطينا y ايكالا 2 سور اكس. دونك هنا غتعطينا البرودوي ايكالا 0. دونك هادشي ايكالا 0 وهادشي ايكالا 0. غنلقاو اكس ايكالا 1 و اكس ايكالا موان 2. وعطينا y ايكالا 2 سور اكس. بنفس الطريقه اللي درنا قبيله غادي نطبق مورغان مزيان. دونك عطينا اكس ايكالا 1 اي اكس y ايكالا 2 سور اكس و اكس ايكالا موان 2 اي هاد لما راه هي اي y ايكالا 2 سور اكس. دونك اش غنلقى هنايا؟ اكس هي 1 وما تنساش تعوض هنا اكس ب 1. دونك عطينا y ايكالا 2 و عطينا اكس ايكالا موان 2 وغتلقى y ايكالا 2 على موان 2 هي موان 1. 2 هي موان 1 مزيان. عندك تقول لي سوليسيون هما هاد لي كوبل هادو، لا راك لقيتي اكس كبيره. الهدف تاعنا هو نلقاو اكس صغيره. دونك غادي نرجع الشونجمون دو فاريابل اللي درت قبيله. دونك سي سولمون سي. شنو هي اكس كبيره؟ راه هي ايلين تاع اكس صغيره ايكالا 1 وهنا ايلين تاع y صغيره ايكالا 2 و ايلين دو اكس صغيره ايكالا موان 2 وهنا ايلين تاع y صغيره ايكالا موان 1. دونك هنا نزرب واحد شويه. هاد الواحد هي ايلين دو او، دونك اكس ايكالا او. وهنا غنعلقاو بان y ايكالا هادي الا بغيتي ترجع ايلين هي ايلين تاع او او كاري بمعنى اخر y ايكالا او او كاري. و زربت شويه في الحساب. دونك هنا غتعطينا اكس ايكالا، دونك هادي كتبها على شكل ايلين. هادي هي شنو؟ هي ايلين تاع او وهذه هي ايلين
تاع او على بيسونس موان 1. دونك اكس ايكالا او على بيسونس موان 2 وهنا عطاتنا y ايكالا او على بيسونس موان 1. دوكا شنو هما لي سوليسيون؟ يلا رديتو البال هادو كلهم راه ستريكتومون بوزيتيف. نرجع للورقه الاولانيه ونكتب لا سوليسيون اللي فات. Donc, l'ensemble de solutions تاع السيستيم الثالثة dans R carré شحال لقينا من الحل؟ لقينا جوج تاع الحلول، جوج تاع لي كوبل او او كاري مع او على بيسونس موان 2 هذا هو لابسيس والأردني هو او على بيسونس موان 5. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. دابا غنمشيو للسيستيم الرابع. السيستيم الرابع راه بحالها بحال السيستيم الاولانيه، هانتوما تشوفوا علاش. دونك اول حاجه قلنا خص يكون اكس و ايكغيك، ردوا مع البلا عندي إلين دو اكس و إلين دو ايكغيك. دونك اول حاجه سوا لو كوبل اكس ايكغيك appartiennent l'intervalle ouvert 0 plus l'infini au carré. علاش؟ لان عندي كوبل. دونك اون شنو اكس ايكغيك ايكالا او على بيسونس 3 وعندي هنا 3 إلين دو اكس موان 4 إلين دو ايكغيك ايكالا شنو؟ ايكالا 2. دونك سي اي سولمون سي. دوكا شنو غندير هنا باش نرجعها بحال الاولى؟ غادي نمشي ندخل هنا الإلين وغندخل هنا الإلين، غندخل هنا الإلين وغندخل هنا الإلين. دوكا عطاتنا إلين تاع البرودوي اكس فوا ايكغيك ايكالا الإلين تاع او على بيسونس 3 وهنا غتعطينا 3 إلين دو اكس نحتفظ بها موان 4 إلين تاع ايكغيك ايكالا 2. سي سولمون. نورمالمون خصنا نكتب سي سولمون لتحت، انا كتبتها باش يبقى لي لاسباس فين اللعب مزيان. دوك عندي هنا إلين تاع البرودوي، عندك دير إلين تصدق راه هادشي اللي كنت باغي ندير. واخا عندي هنا الإلين تاع البرودوي شنو هي؟ هي لا سوم تاع لي زيلين. هادشي دابري لا بروبريتي فوندامونتال. الإلين تاع البرودوي راه هي لا سوم تاع لي زيلين. دونك هي إلين دو اكس بلس إلين دو ايكغيك ايكالا هنا شنو غنستعملنا؟ غنمشي نستعمل هاد لا بروبريتي ولا هاد الرومارك هادي. إلين تاع او على بيسونس ار شحال كتساوي؟ كتساوي ار. دابا ار في هاد الحاله هي 3. الا رديتو البال صافي رجعت بحالها بحال السيستيم الاولانيه، بحالها تقريبا بحال السيستيم الاولانيه. دونك تبعوا معايا شنو غندير. غنمشي نحاول نرجع لي كويفيسيون تاع الإلين ولا تاع الإلين دو ايكغيك ولا تاع الإلين دو اكس، نحاول نرجعهم متقابلين. علاش؟ باش ملي ندير لاصوم يطير ليا واحد الفاريابل سواء إلين دو اكس ولا سواء إلين دو ايكغيك. دوك اش غندير؟ غنمشي لهادي وغنملتيبليها في موان 3. غادي نمشي لهادي يا ملتيبلي هادي في موان 3 باش طير الإلين دو اكس، اولا نضرب هادي في 4 ولا ديفيزي هادي على 4 باش تعطيك، حيت ملي غديفيزي هادي على 4 تعطيك هنا موانزه هنا موانزه وهنا وغتمشي لإلين دو ايكغيك. شوف لي كاين بزاف تاع الطرق. ولا دير طريقه التعويض، جبت شي وحده من هنا وحاول تعوضها في الاخرى. صافي انا نمشي ندير لكم التعويض. دوك نحاول نجبد إلين دو اكس. دونك إلين دو اكس كتساوي 3 موا إلين دو ايكغيك. كنهز هاد الإلين دو اكس وغنعوضها هنا. دونك فيما لقيت الإلين دو اكس باش نعوضها ب 3 موا إلين دو ايكغيك. عارف انا خصك لي بارونتيز ضروري من لي بارونتيز، ما درتيش لي بارونتيز راك غتكون زلقتي مزيان. موان 4 إلين دو ايكغيك ما عندي باش نعوضها غنخليها ايكالا 2. ما درت هنا والو غير ديك إلين دو اكس هادي عوضتها بداكشي اللي كتساوي هنا صافي. دونك سي سولمون سي. نحتفظ بالاولانيه إلين دو اكس ايكالا شنو؟ ايكالا 3 موا إلين دو ايكغيك. هنا الى رديتو بال راه هادي ايكواسيون دو دوغري 1. دونك 3 فوا 3 تعطيني 9 موان 3 إلين دو ايكغيك موان 4 إلين دو ايكغيك ايكالا 2.
شنو غندير هنا؟ دونك هاد 9 غندير هادشي، دونك شرطتنا واخا هنا موان 3 موان، خليو ديك 9 موان 3 موان 4 هي موان 7، هي موان 7 إلين دو إيكغيك إيكالا 2 موان 9. هنا تعطينا إلين دو إيكغيك، هنا 2 موان 9 هي موان 7، ولكن ما تنساوش راه ما درت والو هنايا، حيدتها دونك عطينا هنا موان 7 غتقسم هاد موان 7 غتمشي لها غتولي مقسومه، دونك شحال هادشي تيكالا شنو؟ تيكالا 1. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دونك سي سولمون سي، دونك لقيت إلين دو إيكغيك إيكالا 1، وهنايا شحال إلين دو إكس، دونك عطينا 3 موان زا، عوض الإلين دو إيكغيك بواحد، هي شحال؟ هي 2 موان 3 موان زا راه هي 2، دونك سي سولمون سي. هنا غتعطينا إكس إيكال، حاول هاد الجوج هادي غنزرب شي شويه، حاول هاد الجوج كتبها على شكل شي حاجه ندير ليها الإلين ونلقى جوج. دونك هذه هي إلين تاع او او كاري، وهذه هي إلين تاع او على بيسونس 1 اللي هي او. دونك غتعطينا هنا إكس إيكال او او كاري، وغتعطينا هنا إيكغيك إيكال او على بيسونس 1 اللي هي او. دونك هذا هو، ردوا معايا البال هادشي راه ابارتيان لهاد الانترفال بجوجهم. دونك شنو هي لونسومبل سوليسيون؟ سمحوا لي عفاكم. دونك شنو؟ دونك لونسومبل سوليسيون تاع السيستيم 4 في ار كاري دون ار كاري. شحال لقينا من الحل؟ لقينا حل واحد، من اخر لقيت كوبل واحد هي او هو كاري، او سد القوس كوبل وسد لونسومبل تاعك، لونسومبل فيها إليمون واحد، هذا كامل راه إليمون ابارتيان لار كاري. نتمنى هادشي يكون مفهوم، والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.